السلام عليكم، معكم نجيب من الرباط. كنبيع ال matériel ديال الفقاسات، les outils كاملين اللي كيخصكم تصوبوا بهم فقاسه في داركم ولا في المحل ديالكم بيديكم، يعني ما تحتاجوش تمشيو تشريوها واجدة. ولا عندنا هنايا هذه الثلاجه، خديتها ثلاجه صغيرة وخدمت فيها فقاسه، فقاسه رديتها كلها automatique complète، يعني couveuse complète. هاد الفقاسه هذه فيها régulateur الحرارة اوتوماتيك، فيها ال régulateur ديال الرطوبة اوتوماتيك، وفيها الموتور تقلاب ديال البيض اوتوماتيك. يعني الا جينا نشرحوا كل وحده بوحدها، هاد ال régulateur الحرارة هاد دابا نتوما شتيها 37.6، 37.6 كتطفى البوله ولا كتطفى ال résistance ديالنا، اي حاجة مركبينها. كنتي مركب البوله بوحديتها كتطفى، ولا كنتي مركب ال résistance حتى هي كتطفى. donc ليك واحد شنو كيختار، كتطفى ل 37.6 كتبقى هو 37.4، 37.3 غادي تشعل. يعني الفرق ما بين كتطفى وكتشعل 0.3 درجه. هاي دي فين دابا هنا كتشعل، هاي دي فين شعلات work، يعني 37.3 غتبقى خدامه، ملي توصل 37.6 غادي تطفى. هذا ال régulateur ديال الحراره، الترموستا. بالنسبة لل régulateur ديال الرطوبة هو هذا، هذا عاوتاني ضروري في الفقاسه. شحال من واحد كيغفل عليه ولا ما كيعطيش اهميه، ولكن هو مهم بالنسبة للفقاسه، لان البيض كيخصو واحد الدرجة ديال الرطوبة باش كيرطب البيض وكي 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 كي كيقدر الفلوس يهرسو. donc دابا عندنا 51%. alors الخدمة ديالها كي دايره؟ على 50% كطفي لنا ال résistance اللي كتعطينا البخار، كتبقى هو دا الرطوبة كتنقص كتنقص كتنقص، كتوصل ل 45% كتشعل ال résistance. ال résistance كتعطينا البخار. غادي نشوفوا دابا هاد ال résistance راه مبرونشي مع واحد le système مورا الثلاجة اللي كيعطينا l'humidité. غادي نشوفوا هاد القضية بحيث هاد ال résistance اللي مستعمل انا في الثلاجة جديد، طريقه جديدة ما كايناش بزاف في الفقاسات، راه شحال من واحد ما كيستعملهاش. donc كنوريكم هاد الطريقة جديده، وهاد ال résistance disponible موجود، كاين عندي les régulateurs، كاين عندي. اللي احتاج اي حاجة يتصل بيا، غادي يشوفوا ال numéro في الفيديو وما يكون الخير ان شاء الله. احتاجوا اي مساعده احتاجيتوها تجبروها ان شاء الله، في التصوير، الفقاسه، في ال matériel اللي بغيتوه. بالنسبة لل moteur ال parabole كنخدموه كنردوه اوتوماتيك، كيولي كيقلب لينا البيض les plateaux كيبقى يقلبهم 45 درجه، 45 درجه، مرة اليمين مرة اليسار، وهذا التقلاب مهم. يعني donc كنستعملو moteur ال parabole، كنستعملو مع ال timer، l'horloge، minuterie، وكنستعملو مع واحد ال relais. donc هادو كاملين كنستعملو مع واحد trois pièces باش كنردوه اوتوماتيك، يولي كيقلب ساس اوتوماتيك. كتبروغراميه انت شحال مرة في النهار، كتبروغرامي شحال من مرة في النهار وهو كيولي كيقلب البيض ديك الساعتين. donc هادي هضرنا على ال régulateur الحراره وال régulateur الرطوبه. دابا après غادي نشوفوا بلاتي le système ديال l'humidité. هذه بالنسبة لنا ثلاجه صغيره، ثلاجه يمكن لكم تستعملوا ثلاجه، تستعملوا الالومنيوم، هي احسن حاجة تقلبوا شي حاجة فيها l'isolation مزيانه. سمحوا لي على الازعاج، سمحوا لنا الدقيقه. تقدروا اي حاجة فيها الالومنيوم ولا فيها l'isolation مزيانه تستعملوها. donc انا كنستعمل الثلاجة مثلا في هذا le cas هذا، في هذه الحالة هذه استعملت ثلاجه صغيرة، ويعني كتهز لك، تقدر تهز لك من 100 بيضة حتى 200 بيضة تهزها، ما بين 100 حتى 200. alors انا هذه صوبت فيها تقريبا 120 بيضة باش جاتني زوينة نقيه، بغيتها زعما على حساب la quantité اللي بغيت انا. donc دابا شفنا ال moteur ال parabole automatique، régulateur الحراره، thermostat automatique، يعني 37.6 كتبقى الحرارة ديما ما بين 37.3 و 37.6، المتوسط ديالها هي 37.5، يعني ما بيناتهم، ما بين 37.3 و 37.6، 37.5. هنا 50%، donc هاد 50% كتطفى. دابا ال résistance ديال الرطوبة مطفيه، ملي غتهود ل 45% غادي تشعل. هذا هو بالنسبة ل 18 يوم الاولانية للدجاج البلدي مزيانه ليه. ملي كتقرب ديك 3 ايام الاخرانية كنطلعوا الرطوبة حتى ل 80، 85%، حتى 90% على حساب الحجم ديال الثلاجة وعلى حساب الحجم ديال الفقاسه ديالك. donc هذا دابا le système ديال الخدمة automatique. alors هنا في هذا le cas هذا غادي نحاولوا نشوفوا le système ديال الرطوبة هنايا. هادو les régulateurs كما كتشوفوا دابا، voilà هذا الحرارة وهذا الرطوبة. هذا الموتور ديال ال parabole هذا برونشيناه من الفوق، يعني هذه كنت زربت فيها بزاف، لان على حساب الوقت كان عندي ما كافينيش باش زعما نعطيها الوقت مزيان. خليت الموتور هنا برا، يمكن نديرو الموتور لداخل، يمكن بزاف الحوايج. donc كل واحد كيفاش كيشوف الطريقة كيفاش يخدم. alors دابا هذه خدمت انا شوية، كنت مزروب، ما عنديش الوقت بزاف على حساب الخدمة وعلى حساب الحوايج. donc دابا غادي نشوفو ديال الرطوبة لتحت، le système ديال الرطوبة. غادي نموديفي دابا هنا باش يبان لينا le système ديال الرطوبه كي داير. Voilà, donc هي اللي ديكلونشات دابا. غتسمحوا لي ندوز هكا. Donc دابا عندنا هنا ventilateur كما كتشوفوا، ventilateur. هاد ال ventilateur هادي كاين واحد البخار لداخل كيتكون، ديك البخار ملي كيتكون هذيك كتيريه وكيطلع مع هاد القوات هادو ديال البلاستيك flexible. غادي تشوفوا الطريقه لداخل ملي غادي نحلوا الثلاجه، ملي غادي نحلوا الثلاجه غتشوفوا l'installation ديالو من الداخل كي دايره. Donc ملي غادي نحيد دابا هادو غيبان لك البخار كيخرج من هنا. شتي البخار؟ نحلوا الاخر حتى هو، ها هما داخل كما كيبان لكم دابا البخار كيخرج هنا. هانتوما شوفوا كيخرج البخار الماء، وهذا البخار بارد يعني ماشي سخون ولا اللي يزيد يطلع لك الحراره لداخل ولا. Alors هذا كي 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 ما كيأثرش على الحراره لداخل ديال اللي كاينه في la couveuse. كما كتشوفوا هانتوما البخار ها هما زيد، غادي نقربوا هانتوما البخار. Voilà، شي البخار كي كيجيكم هات دابا هذا واضح مزيان. هذا ال système ديالو، هذه ventilateur هي اللي كتيريه باش كيخرج، يعني يقدر دير له هاد les tuyaux تمايا وكيمشي معاهم. Donc نشوفوا après le système. Alors دابا غادي نحلوه هنا باش يبان لكم le système كيدير الخدمه. Voilà، كاينه une résistance لداخل، ها هي كفينا واحد الكحله صافي. ديك la résistance هذيك كتعطينا هاد الضبابه هذا. نتوما كيما كتشوفوا الضبابه والماء بارد، ها واخا نخشي يدي فيه ما كاينش، ماشي سخون، ونقدر نستعملها في طاسه البلاستيك عاديه. هانتوما كيما كتشوفوا ما بارد. هذه ال flotteur هنا كيما كتشوفوا flotteur، هذه درتها على حساب l'installation ديال الماء، يعني غادي نبرونشي معها الروبيني من لهنا، tuyau غادي نبرونشيه الروبيني باش كيبقى يدوز الماء اوتوماتيك لهنا، باش حتى الا نشف الماء كيبقى يديستريبي اوتوماتيك. ماشي كاينه couveuse automatique، هذه بواحد ما كيضربش معها تماره، كتسدها وكتبقى تجي تراقب البيض ديالك مره مره وصافي. Donc كدوز الماء. ها انتم كيما كتشوفوا دابا غادي ندوزو les tuyaux ديالنا باش نحلو la couveuse ونشوفو le système ديال ال fonctionnement ديالها لداخل كي داير. C'est bon، هادي بوطه د البلاستيك، ما تخافش ال résistance لا تحرق لك الماء لا دير لك شي court-circuit لا والو. هادوك بالنسبه لك ال résistances disponibles واللي يحتاجوهم مرحبا، ما كاين حتى مشكل ونساعدوكم حتى في l'installation. Alors كما كتشوفوا دابا غادي نحلوا la couveuse. Donc هادي 37.5، هنا 55. Donc الرطوبه مقاده، الحراره مقاده مزيان. Alors غادي نحلوا دابا la couveuse باش نشوفوا الداخل le système الداخل fonctionnement. راه une fois غادي نحلوا la couveuse هادشي غادي يتشونجا، الحراره وهذا هادو غيتغيروا. Donc غادي نحلوا هادي، بسم الله، نحس واحد السخونيه كتخرج. Alors عندنا هادي la sonde ديال l'humidité اللي مرتبطه مع ال régulateur ديال الرطوبه، وهذه la sonde ديال الحراره اللي مرتبطه مع ال régulateur ديال الحراره مع ال thermostat. Donc هذه مع l'hygrostat وهذه مع الترموستا. هادو جوج بيضات درناهم exemple باش يبان لكم 45 درجه، وبان هادو عاوتاني كاين des plateaux، حتى les plateaux راهم disponibles. Les plateaux هانتوما كما كتشوفوا كيهزوا البيضه ما كطيحش 45 درجه، ما كطيحش. هذا un support صوبتو عند ال soudeur بالحديد، اللي بغى الموديل ديالو نعطيه دابا ديروا في la fin الفيديو غتشوفوا les photos ويبان لكم le modèle ديال هذا. في la fin كتشوفوا les photos غيبان لكم le modèle. Donc هادو البيضات حطيناهم ديكور كيبان لكم الداخل le système. هذا ال support ديال بحال هنا كنسميوه chariot، كتحط فيه les plateaux. Les plateaux كتهزهم كيتحيدوا، ملي كتحيدو كتركب الشباكي ديال البيض عرفتي فاش كتحطهم ديك 3 ايام الاخرانيه. Donc هادو les plateaux en plastique مثقبين الجهات كلهم، ها انتم قرب شويه تشوف مثقبين، كيدخلوا التهويه والحراره والرطوبه، يعني البيضه كتبقى كلها داير بها الحراره والرطوبه ما كاينش مشكل. والبلاستيك ديالهم solide، يعني غتحتاجوه نتوما disponible ما كاينش حتى مشكل. الا شفتوا لداخل كاينين ال ventilateur، موراهم البولات، شحال البولات كيعطيو السخونيه، ال ventilateur كتجبد ديك السخونيه وتيريها لنا les plateaux. قرب شي شويه نشوفو. Voilà، donc الا جيتو تلاحظوا هادي بحال دابا هنايا ventilateur. ومورا ال ventilateur كاين واحد le vide، ولكن تما installé انايا البولات، installé البولات. دابا ديك البولات هادو كيعطيو السخونيه مورا ال ventilateur، باش ال ventilateur كتاخذ ديك السخونيه اللي موراها وكتيريهم من البيض، ما كتجيبش الهواء بارد. ودير واحد التقيبات من مورا هذيك البولات باش كيجيبوا لنا الاكسجين، كيدخلنا الاكسجين. Alors دابا جيتو تلاحظوا هنايا، شوف هاد ال tuyaux هادو، الا صلحنا نزوميو ويبان لنا مع الضو تمايا، كيبان لكم البخار هو كيضرب في الجهة les ventilateurs، كيخرج من ديك les tuyaux. دابا ديك هي l'humidité كاينه تما وكاينه في هذا عاوتاني هنايا. شوفوا باش يبان لكم، voilà، donc كيبان مزيان، c'est bon. دابا voilà، كيبان لكم واحد شوية ديال الاكسجين. Sinon هذا كيبان لك الفوق كاين جوج ديال les tuyaux، كاين واحد على اليمين وواحد على اليسار. هذاك على اليمين كيخرج الضبابه، وهذا على اليسار كيخرج حتى هو كيخرج البخار. كما كتشوفوا عاوتاني هنا، voilà، كيبان لكم هنايا في هاد البلاصة هادي، انا ندوز لك، اسمح لي دوز مرة. ها هو فين البخار كيجي les ventilateurs كيتيريو لهنايا. Donc ملي كيتيريو لهنا كيقيسوا البيض اللي هنايا، البيض اللي هنا، والبيض اللي هنايا. دابا نشوفوا الطريقة ديال التدوار. التدوار كما قلت لكم كنركبوا مع ال moteur، l'horloge، ال minuterie. كنركبوا كاين moteur ال parabolique كيما شفتوا قبيله، وكنركبوا معاه l'horloge، timer ولا كان وال relais. دابا ديك ال relais ملي كنركبوها معاه هي اللي كتحكم في l'inversion ديال ال courant، داكشي مهم. Donc le système complet كاين، اللي بغى système complet نعطيو له، اللي بغى شي pièce كلشي متوفر الحمد لله. دابا كيما كتشوفوا هنا le système de retournement ديال les plateaux، كاين ال moteur ال parabole هو ديك le tige ديالو لداخل هو اللي كيدور. دابا بالنسبة les sondes راه مازال ما انستاليتهمش بلايصهم، alors خصهم تكونوا مانستالين بلايصهم. دابا هادي c'est le test باش كنديروا la vidéo ديالنا. ال système ديال l'humidité راه خدام، كتشوفوا دابا راه كيدوز البخار. دابا نتوما واحد الوحدة غادي يحبس اوتوماتيك بوحديتو، غتوصل 45 درجه غيحبس. C'est bon، donc une fois كيوصل 45 دابا درجه لهنايا من هاد الجهة، قبيلة كان داير هكا الجهة لداخل، دابا كيخرج لهنايا. Après 2 heures ولا 3 heures غادي يرجع لل position اخرى automatiquement، ما غاديش ندخل فيها انا ولا اي واحد. Donc هو كيرجع اوتوماتيك حيت كيتبروغراما. Donc كيما شفتوا الثلاجه، les plateaux، les sondes، ال matériel كله disponible الحمد لله. اي واحد يحتاج ال plateau، les régulateurs، كيما شفتوا هنايا le système ديال retournement du البيض، résistance ديال l'humidité. Donc اللي يحتاج résistance l'humidité، اللي يحتاج régulateur، les régulateurs كاينين، اللي يحتاج les plateaux disponibles. عليكم يتصلوا كما كتشوفوا النمرة في الفيديو، ومرحبا بكم. اي استشاره، اي حاجة بغيتوها. كنسلم على الاصدقاء ديالي بزاف اللي كيتعاملوا معايا، اللي كيخدموا عندي matériel، وكنشكركم بزاف. والناس راه خداو وعرفوا قيمة ال matériel. ومرحبا بكم، فيديو شخصي خاص اليوم. دابا مازال نزيد لكم الجديد ان شاء الله، وما يكون الخير. فرصة سعيده.